نبدأ بالصلاة على رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. فصلوا على خير البشر. اهلا وسهلا بكم في كامب سيوة هاوس المتابع الاراضي المقدسه للسياحه. احنا كامب سيوة هاوس بيعالج بالرمال. كامب صحي، منتجع جميل، منتجع اتبنى من فتره، وما شاء الله في كل سنه في تطور، في بنايات جديده بتتبنى، في تطور، في حمامات سباحه، في قعده بدويه ما شاء الله. عندنا الكافيتيريا بتاعتنا ما شاء الله، عندنا كافيتيريا فوق هنا ما شاء الله. الدفن في بيتميز مكان هنا ان مكان الدفن عندنا في نفس الكامب، ودي ميزه كبيره جدا عندنا في الكامب. في ميزه تانية محدش عارفها، ان احسن ناس بتدفن واكتر ناس عندهم مهاره في الدفن هم في كامب سيوة هاوس. طبعا بالتعاون مع شركه الاراضي المقدسه للسياحه، ان احنا عندنا بنجيبوا افواج كامله هنا في الكامب هنا. كل سنه بنجيبوا افواج، وكل سنه من السنه اللي بعديها بنجيبوا افواج اكتر، لان الكامب بيتطور بتطور متميز ما شاء الله، من حيث الوجبات والاكل والعلاج والصحه، والناس اللي موجودين صحاب الكامب طبعا. والحمد لله رب العالمين مفيش مشاكل بتحصل بينا، والحمد لله ان الناس بتطلع وبتيجي تعاود وتيجي تاني السنه اللي بعديها. ليه؟ لان الكامب متميز بمكانه البعيد عن الضوضاء، المكان المتميز جدا، مكان الاسره الواحده، المكان مهما طول الغياب محمد مشتاق لي. نكمل ونقول مع بعض ميزه مهمه جدا بالنسبه للسيدات. كل الكامبات بتاخد السيدات بتدفن بره، اما احنا الكامب داخل الكامب في مردم السيدات، ودي حاجه متميزه جدا. وعندنا كمان حاجه مهمه جدا، عندنا كهف الملح. كهف الملح ده طبعا بالاضافه لمميزات الطاقه السلبيه والملح المفيد للبشره والمفيد للجلد. احنا الكهف بتاعنا جميل جدا، متميز بالاضاءه الهاديه، متميز بالاصوات القرانيه الجميله والانسجام، متميز. الكامب بتاعنا عندنا كمان القعدات البدويه اللي موجوده في الغرف متميزه بحاجات كتيره جدا. الغرفه عندك كامله، فيها التلفزيون، فيها الثلاجه، فيها السرير، فيها مروحه، يعني كل حاجه موجوده عندك جوه الاوضه، مش محتاجه ان انت تطلع بره الكامب. بالاضافه ان احنا بنعمل مزارات، لو بيتناسب مع البرنامج العلاجي بنعمل مزارات لجبل الدكرور، بنعمل مزارات للبحيرات الملحيه، بحيرات الكبريتيه، عين كليوباترا. طبعا سيوة جنه الله على الارض، وسيوة احنا مش قادرين نتكلم ونقول ان سيوة اجمل مكان في مصر بفضل الله عز وجل. ربنا وهبنا سيوة ان هي تكون حته من مصر، والحمد لله الكامب ده متميز ان هو بيستقبل اجانب، يعني مش مصريين بس. الحمد لله احنا عندنا افواج بتيجي من خارج مصر، اذا كان عرب واذا كان اجانب ولا روس ولا فرنسيين. بفضل الله عز وجل احنا متميزين جدا، والحمد لله ان احنا في سيوة، والحمد لله الناس هنا من اطيب الناس، من احسن الناس. معامله الناس اهم شيء، ومعامله البرنامج العلاجي. المريض بيجي، طبعا انا مش هتكلم على فوائد الرمل، فوائد الرمل كتير جدا بالنسبه للفقرات، للبرامج العلاجيه، ودموعي مالية العين طمعان بقالي سنين إني أزور المصطفى مرة، إني أزور المصطفى مرة. وحشني